أكثر من 57 دولة تجمع الحضارة والدين والتاريخ والمصالح فشلت أنها تتحد في قرار واحد، فما بالك أنها تتحد فيما بينها بشكل كامل. دول الاتحاد الأوروبي رغم الاختلافات الكبيرة اللي بينها توحدت بسبب مبادرة اقتصادية بين 6 دول، واليوم عددها 27 دولة ما حد يقدر يحاكيها أو يلمس لها طرف. والعجيب أن هالدول الأوروبية هي نفسها اللي قسمت العالم الإسلامي وتحاربه مع أمريكا في كل المجالات إلى اليوم. فمن باب هالواقع المرير لو تخيلنا أن العالم الإسلامي صار دولة واحدة، وين بيكون مركزها في ساحة الصراع العالمي؟ وشنو الإمكانيات اللي عندها وبتخليها أقوى دولة في العالم تقريبا في كل شيء؟ وشنو السر اللي لو تمسكت فيه بتتحد غصبا عن خشم أمريكا وأوروبا واللي معاهم؟ كل هذا بنعرفه بالأرقام وبالمصادر في هذه الحلقة، فنصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ونبتدي بسم الله. هذه خريطة توزيع الشرائع الإلهية بمختلف مذاهبها في العالم، وفي دول مثل ما أنتم ملاحظين تعتقد شعوبها بشرائع وضعية، لكن اللي يهمنا الدول باللون الأخضر، هذه دول العالم الإسلامي، من آخر حدود أندونيسيا في شرق آسيا إلى آخر حدود موريتانيا في شمال غرب أفريقيا. كل هذه المساحة مساحة العالم الإسلامي، والمقدرة ب 32 مليون كيلو متر مربع، أكبر مرتين من مساحة روسيا، وأكبر ب3 مرات ونص تقريبا من مساحة أمريكا، وأكبر ب3 مرات من مساحة قارة أوروبا كلها. يعني أكبر دولة من حيث المساحة في العالم. ما في شيء تقريبا حط رب العالمين في باطن الأرض فوقها من موارد طبيعية إلا وبتلقى لها وجود في هذه المساحة المهولة. لو خذينا على سبيل المثال النفط والغاز وهم عصب الاقتصاد العالمي، فتخيل أن 35 دولة إسلامية فيها نفط مع اختلاف النسب، ودول عربية مثل معظم دول الخليج العربي والعراق والجزائر وليبيا تمتلك أكثر من 772 مليار برميل، يمكن أقل من نص إنتاج العالم كله، وبالضبط 43%، و73% من الاحتياطي العالمي. هذا غير النفط الموجود في إيران وكازاخستان وأذربيجان ونيجيريا. و25 دولة إسلامية موجود فيها الغاز الطبيعي باحتياطي يوصل ل 55 تريليون متر مكعب، تقريبا 40% من احتياطي الغاز في العالم كله، مع احتياطيات مهولة من الذهب والنحاس والفوسفات والحديد والمئات غيرها من المعادن الطبيعية اللي بعضها مو موجود إلا في العالم الإسلامي. وهذه المساحة بتخلي الدولة الإسلامية تمتلك أكبر سواحل بحرية على الإطلاق، مع إطلالتها على حوالي 17 بحر و3 محيطات و4 بحيرات مشتركة مع دول أخرى، غير وجود أكثر من 250 نهر كبير، ومنهم على سبيل المثال نهر النيل في مصر والسودان، ونهري الدجلة والفرات في العراق وسوريا وتركيا، ونهر السند في باكستان، ونهر النيجر في نيجيريا والنيجر ومالي، ونهر السنغال، وأكثر من 1000 نهر صغير. مقومات مائية متنوعة كفيلة أنها تخلي الدولة الإسلامية أكبر مصدر للثروة السمكية والمنتجات البحرية بكل أشكالها على مستوى العالم، وبيتحقق لها الأمن المائي من تحلية ماء البحر ومياه الأنهار العذبة والبحيرات. غير أن الموقع الجغرافي للعالم الإسلامي في وسط العالم يعطيه ميزة استراتيجية هي الأهم والأخطر على وجه الأرض، يخليه يتحكم في طريق التجارة العالمية. 5 ممرات مائية من أصل 8 ممرات عالمية موجودة في العالم الإسلامي: قناة السويس في مصر، ومضيق باب المندب بين اليمن وجيبوتي، ومضيق ملقا بين جزيرة سومطرة في أندونيسيا وشبه جزيرة ماليزيا، ومضيق هرمز بين عمان وإيران، ومضيق جبل طارق في المغرب. وعلى مستوى المنتجات الزراعية وتحقيق الأمن الغذائي، ف 11.3% من مساحة العالم الإسلامي أراضي صالحة للزراعة. يعني تقريبا عندنا 3,620,000 كيلو متر مربع من الأراضي اللي نقدر نزرع فيها اللي نبيه، وخصوصا أن اختلاف الأجواء والمواسم تساعد على هالشيء. فمثلا المنتج اللي ما ينزرع في الصيف في السودان ممكن ينزرع في أندونيسيا، الباكستان، تركيا، واللي ما ينزرع في الشتاء في كازاخستان ممكن ينزرع في مصر، الجزائر، اليمن، النيجر، والعكس صحيح. وينتج العالم الإسلامي 14% من إجمالي الإنتاج العالمي للحبوب الغذائية: الرز والقمح والشعير والذرة، وهي إذا ما كفت الاستهلاك الداخلي فعلى الأكيد أنها بتغطي النسبة الأكبر منه، وما بنستورد إلا اللي يغطي النقص، بالذات وأن الدولة الإسلامية المتحدة تمتلك ثروة بشرية مخيفة تنافس الهند والصين بعدد يزيد عن 1,200,000,000 مواطن مسلم، وهذا العدد مليء بالكفاءات والموهوبين والعباقرة في كافة المجالات
المجالات والاختصاصات. والعالم اليوم يزخر بعلماء ومخترعين وكوادر من العالم الإسلامي تربعوا على عرش أصعب وأهم التخصصات، ولكنهم للأسف الشديد أغلبهم في أوروبا وأمريكا. ولكن مع الإرادة وحسن التدبير والدعم والتأهيل ومحاربة الفساد ووضع الشخص المناسب في المكان المناسب بيتحقق الاكتفاء الذاتي من وجود الكفاءات والأيدي العاملة الماهرة، ومع استغلال الموارد الطبيعية ووجود خطط صناعية واضحة بتنهض الدولة الإسلامية المتحدة في هذا القطاع المهم. وميزة عدد السكان كبير إنه بيخلق تنافسية على شغل الوظائف، وإن المتقدم لأي وظيفة إذا ما أثبت نفسه وجدارته ففيه الآلاف غيره محتاجين لهذه الوظيفة. وهذه التنافسية بتساهم في إن الإنتاجية تزيد والجودة تعلى، وما تقتصر المقومات الاقتصادية على الثروة البحرية والزراعة والصناعة. العالم الإسلامي فيه من كل ما تشتهي نفس الإنسان من خيارات سياحية مذهلة، لا من حيث الأماكن الطبيعية ووفرتها، ولا من حيث السياحة الأثرية وعراقتها، ولا من حيث زيارة الأماكن الدينية وقدسيتها. عندنا جزر طبيعية بالآلاف وبمساحات وأشكال مختلفة، بعضها ما في مثلها في أي مكان ثاني، مثل جزيرة سقطرى اليمنية وجزر المالديف وجزيرة موهيلي القمورية وجزيرة بالي الإندونيسية، ومجموعة كبيرة من الجبال الشاهقة في دول آسيا الوسطى والجزيرة العربية وشمال المملكة المغربية، ومئات الآلاف من الكيلومترات من الجنان والحدائق والمساحات الخضراء والسهول الممتدة امتداد البصر، ومساحات شاسعة من الصحاري والمناطق الرملية بمختلف أنواعها وألوانها. باختصار ما في معلم طبيعي خلقه رب العالمين إلا وله بصمة وحضور في أراضي العالم الإسلامي، وكلها تحت سقف أجواء مختلفة طوال السنة. المواطن المسلم في هذه الدول يقدر يعيش فصول السنة كلها في مكان واحد. المورد السياحي الثاني الآثار والمعالم التاريخية. الجزيرة العربية والشام ومصر والعراق هي منطلق الحضارات البشرية ومواطن الأنبياء عليهم السلام، وفيها نشأت أقدم وأعظم حضارات البشر، واللي تركت إرث عظيم من المدن والقرى والمعالم يمتد عمرها لآلاف السنين، وهي الأكثر مقارنة بالآثار الموجودة في باقي العالم. وبفضل الاختراعات اللي قدمتها هالحضارات والقوانين ونمط الحياة اللي عاشتها تطورت العلوم الإنسانية بكل أشكالها اللي نعيشها اليوم. وفي الجانب الديني تحتضن السعودية البيت الله الحرام في مكة المكرمة والمسجد النبوي في المدينة المنورة، واللي يزورهم سنويا ملايين المسلمين، غير عن احتضان فلسطين لمقدسات إسلامية ومسيحية كان ممكن يزورها الملايين من حول العالم لولا مشكلة الاحتلال والظروف الأمنية. هذه الموارد بتدخل مليارات إضافية على خزينة الدولة الإسلامية، وبتساهم بشكل مباشر وفعال في ارتفاع الناتج الإجمالي. حاليا مجموع الناتج الإجمالي للدول الإسلامية تقريبا 3 تريليون و500 مليار دولار، وهذا يخليها في المرتبة الخامسة عالميا بعد ألمانيا، وتقدر أنها تتسيد العالم اقتصاديا في أقل من 30 سنة كحد أقصى إذا توافرت العدالة وحسن الإدارة والاستغلال الأمثل لهذه الموارد والخيرات. وفي الجانب العسكري والسياسي ضعف الدول الإسلامية ما هو بسبب قلة الإمكانيات وعدد الجنود ولا الخبرات، لكن حالة التشظي وأنانية الأنظمة الحاكمة وتبعيتها إما للمعسكر الشرقي أو الغربي هي سبب الحالة اللي تعيشها اليوم من انهزامية وهوان. المسلمين ما تنقصهم الشجاعة أبدا، وكل الشعوب الإسلامية بدون استثناء لها صولات وجولات ضد الظالم والمعتدي، والغرب وأمريكا وروسيا والصين والهند وكل دول العالم تعرف هالشيء وتفهم عدل. اتحاد المسلمين في دولة واحدة بيخليها القوة العظمى عالميا بدون منازع، بعدد ما يقل عن 4,700,000 جندي نشط، أكثر من الجيش الصيني بمرتين تقريبا، وبترسانة حربية هائلة تخليها الأولى عالميا في عدد السفن والطائرات والدبابات، وعندها القدرة أنها تكتفي ذاتيا في صناعة كل أنواع الأسلحة وبما فيها السلاح النووي، لأن الباكستان عندها هذا السلاح وتقنية تصنيعه. ومادة اليورانيوم واللي هي أساس الطاقة النووية 3 دول إسلامية تنتج 50% منه عالميا، كازاخستان وأوزباكستان والنيجر، يعني نص اليورانيوم اللي على الأرض يطلع من هالدول الإسلامية الثلاث. ومن الطبيعي أن عملية نقل تقنية التصنيع من الباكستان للدول الإسلامية الثانية بتكون سهلة ومرنة بحكم أنهم صاروا دولة واحدة. المواد الخام والعقول والعلماء وأراضي التجارب والاختبارات متوفرة وموجودة، وفي هالحالة بتمتلك الدولة الإسلامية كل أسباب القوة والردع قدام أي دولة نووية ترفع خشمها، وبتعلمها شلون توقف عند حدها. أكبر جيش في العالم القديم والحديث ودولة نووية وإمكانيات عسكرية تحجب الشمس، كفيلة أنها تمحي وجود الكيان الصهيوني من الخريطة، وتعود فلسطين والجولان السورية ومزارع شبعا اللبنانية لحكم المسلمين، وبالطيب ولا بالغصب تطلع إسبانيا الصاغرة من مليليا وسبتة المغربية، ويرفرف على كامل مساحة جزيرة قبرص التركية علم الدولة الإسلامية، وتتفاهم اليونان بعدين بخصوصها مع أوروبا وأمريكا. تحقيق الوحدة بين المسلمين
المسلمين ما هو شيء مستحيل ونقدر نسويه ونحققه، لأننا في أكثر من فترة زمنية اتحدنا وحكمنا العالم. ويمكن يكون هذا الاتحاد في صورة دولة واحدة بحاكم ونظام واحد، أو اتحاد فيدرالي على الأقل في 6 وزارات سيادية مثل الداخلية والدفاع والخارجية والتعليم والطاقة. وصحيح أن المعطيات والظروف في حالة اتحاد المسلمين في السنين السابقة تختلف عن المعطيات والظروف في الوقت الراهن، لكن السر نفسه اللي جمع المسلمين زمان هو نفسه اللي يقدر يجمعهم الحين ولا مستقبلا، وهو الإيمان والعودة الصحيحة إلى رب العالمين. الإيمان الحقيقي بالله سبحانه وتعالى وتحقيق الأخذ بالأسباب كفيل أنه يردع أي مؤامرات أو صعوبات ممكن توقف أمام هذا الاتحاد. لما يكون في إيمان يكون في اختيار الأصلح وتقديم مصلحة الجماعة على الفرد، ويكون فيه وعي وإدراك بأننا خلفاء الله في الأرض، وبحقيقة أننا إذا سوينا حسنة جزينا ب10 أمثالها، وأن اليد الواحدة ما تصفق، وأننا مسؤولين عن حماية ونشر دين الإسلام ومحاربة كل من يحاربه، وكل الفوارق العرقية واللغوية والثقافية بين المسلمين يذيبها لا إله إلا الله محمدا رسول الله. فليش ما نرجع مؤمنين ناخذ بالأسباب ونسعى والنتيجة يتكفل فيها رب العالمين، عشان نكون بحق خير أمة أخرجت للناس بدال ما نكون كغثاء السيل. وعلى ما نرجع مؤمنين بالله وناخذ بالأسباب، جاوبت في حلقة سابقة بالتفصيل ليش احنا كعرب ومسلمين صعب ان احنا نتحد وفق المعطيات والأسباب الدنيوية. حلقة متعوب عليها، أتمنى تشوفونها وتتفاعلوا معاها. وفي الختام إذا تعتقدون ان هذا المجهود يستحق الدعم، فأتمنى منكم نشر رابط الحلقة في كل مكان متاح، وتشرفني متابعتكم على حسابي في باقي منصات التواصل الاجتماعي. وكالعادة اللي شاف الحلقة من البداية إلى هذا الوقت يكتب الإسلام ينتصر، ونسأل الله رب العالمين أن ينصر إخواننا في فلسطين، آمين اللهم آمين. أشوفكم على خير إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.